كنا الناس الكل ناكلوا في الخبز ونخدموا الحمد لله. نحاول النصابه كلها ماتت كلها بالرسمي، رجعها العباد تخدم، رجع العباد تخدم، خل تخدم. ما فما عباد عندها عائلات ترى 8 و9 معناتها في رقبتها، كيفاش جينا حلو برويت انت؟ برويت يخدم بها في عائلة تنحيها له وانت. والناجي فرنسا الكل كان مخدم ال marché، كان مخدم الحوانت وكل من اللي تنحى ناجي فرنسا حتى الحوانت كيف كيف زاد. قالت ما رجعونا خويا براو العباد تخدم على رواحها وكل شيء. هذا ايش طالبين نحن؟ ما عاد تخدم بالحلال ما يقول لك لا، برا اسرق برا اخطف، ما عندك حتى سيف.